à 2026-2027 doubler les salaires. C'est-à-dire on est à 47%, nous zidha 53% تاعها. قلت اسباب واسباب واسباب حتى الاجانب دخلوا فيها وتكاهنوا على اساس هي اسباب تقنيه محضه وما نظلمش ودائما مع المظلوم ولو على حساب اخي وصديقي المظلوم يبقى مظلوم. آن الاوان ان فلسطين تصبح عضو كامل الحقوق وكامل العضويه في الامم المتحده ولو محتله. ماذا بخصوص الجزائريين المقيمين في الخارج بطريقه غير قانونيه؟ على شهرين ما نجيش نسمع بالموضوع هذا. On va essayer d'arriver à 2026-2027 doubler les salaires, c'est-à-dire on est à 47%, nous نزيدها 53% تاعها. Premier semestre 2026, le PIB نتاعنا ان شاء الله va dépasser les 400 milliards de dollars.